حملة إلغاء المتابعة عن المطرطر مالكوس. أنا ما كان بدي أحكي في هذا الموضوع، بس حرفيا هذا شخص تعدى مراحل النفاق. كل مرة يطلع لك بفيديو ويطرد شخص من الشراكة، وهذا بس عشان المشاهدات. المشكلة الأكبر إنه صار يجيب معاه بنات على اللايف ويعمل معاهم أشياء مخلة بالحياء ويشتم الناس بدون سبب. طيب نسيت إنه في أطفال في البث تبعك، أو مشاهدات البث أهم من كل شيء؟ نفسي أعرف كيف في أشخاص تتابع هذا الشخص، يعني ما